الله يعطيكم الصحة والعافية وحياكم الله معانا في مناهج التربية البدنية بنين. موضوعنا اليوم ممتع وجميل ومميز، وراح يكون عن وحدة من أكثر الألعاب شعبية ومتعة وتشويق في عالم الرياضة، بل من أكثر الرياضات مشاهدة في العالم، ويمارسها جميع الفئات العمرية، صغار وكبار، وأيضا يمارسها الرجال والنساء وشيابنا عسى الله يحفظهم يلعبونها، وتعتبر اللعبة المحببة عندهم لأن ما فيها احتكاك بدني بين الفريقين، وهي أقل عرضة للإصابات، يعني الشخص اللي يمارسها قليل ما يتعرض للإصابة، وتلعب في جميع الأماكن داخل الصالات المغلقة وفي الهواء الطلق وعلى شواطئ البحر كذلك يمارسون ويلعبون هذه الرياضة. وإحنا في دولتنا الحبيبة الكويت نمارس ونلعب هذه اللعبة في أغلب الأوقات في وقت الشتاء، وين؟ في المزارع والشاليهات والمخيمات. وبعد لما نروح نبي ننصب المخيم، أول شيء نسويه نحدد الجزء المهم لهذه اللعبة، بعدها نحط مخيمنا. أتوقع بعد هذه المقدمة لازم تكونون عارفين شنو هي اللعبة. هي لعبة الكرة الطائرة، وتعتبر لعبة الكرة الطائرة من الألعاب المحببة والجميلة والبسيطة في قانونها، وفيها مجموعة من المهارات تؤدى داخل هذا المستطيل. واليوم راح نتعرف على واحدة من أهم المهارات الأساسية في هذه اللعبة، وهي مهارة وقفة الاستعداد. الهدف من درسنا اليوم أن يتعرف المتعلم على مهارة وقفة الاستعداد وبعض نقاط القانون في لعبة الكرة الطائرة. ومثل ما أنتم شايفين أن اللاعب في هذا الفيديو قاعد يؤدي تمارين الإحماء، وهي الجري الجانبي بخط متعرج، وأيضا التمرين الثاني هو الجري للأمام وللخلف في نفس الشيء خط متعرج. ومثل هذه التمارين تهيئ الجهازين الدوري والتنفسي، وأيضا تهيئ عضلات الجسم لأداء أي مجهود عالي. مثل ما أنتم ملاحظين من وضع الانبطاح الذراعين عاليا، عمل تقوس. هذا تمرين يستخدم عادة لتقوية عضلات الظهر. وصلنا معاكم للجزء المهاري لمهارة وقفة الاستعداد، وراح نشرح لكم بشكل تفصيلي هذه المهارة مع الخطوات الفنية ووضع الجسم داخل الملعب. ومثل ما أنتم شايفين اللاعب قاعد يؤدي مهارة وقفة الاستعداد وهو موزع ثقل الجسم على القدمين بالتساوي والقدمين باتساع الحوض، مع ثنية بسيطة في الركبتين. وشوفوا الجذع مايل للأمام قليلا، والذراعين أمام الجسم في وضع مريح لاستعداد التمرير من أسفل ومن أعلى، ومع النظر للأمام على مسار الكرة. وصلنا معاكم إلى فقرة القانون، واللي من خلالها راح نتكلم على بعض الأدوات المستخدمة في اللعبة، وهي الكرة. الكرة هذه من شنو مصنوعة، وشنو ألوانها، وما هو محيطها، وشنو وزنها. الكرة مصنوعة من الجلد، وكان في السابق لونها أبيض، ولكن باللعبة لما تطورت وصار سرعة التداول فيها أكبر، قاموا وغيروا لونها إلى اللون الأبيض والأزرق والأصفر عشان تبين معاهم أثناء التداول. مع تطور الرياضة والقانون أيضا شافوا أن اللون هذا أيضا ما قام يبين بطريقة وبشكل أوضح، فقللوا من عدد الألوان وخلوا لون الكرة لونين، اللي هو الأصفر والأزرق. لما نيجي حق محيط الكرة ومقاس محيط الكرة، محيط الكرة قياسه من 65 إلى 67 سنتيمتر، وأيضا وزن الكرة اللي احنا قاعد نلعب فيها ونشوفها يمكن أخف من وزن الألعاب الأخرى.
وزنها هو من 260 إلى 280 جرام. هذا بالنسبة لوزن ومحيط الكرة. لما نيجي حق الكرات المستخدمة في المباريات الرسمية، فيجب على الحكام أو لجنة التحكيم وضع 5 كرات في الملعب لأداء المباراة. وفي ختام درسنا اليوم تعرفنا على مهارة وقفة الاستعداد وأهميتها، وأيضا من ناحية القانون تعرفنا على الكرة وألوانها ومحيطها ووزنها، وكذلك تعرفنا على عدد الكرات المستخدمة في المباريات الرسمية. وإن شاء الله تكونون استفدتوا من درس اليوم، والله يعطيكم الصحة والعافية، وشكرا لحسن المتابعة والاستماع، على أن نلقاكم في درس جديد ومهارة جديدة، ومع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم العافية طلابنا الغالين. اليوم بإذن الله تعالى فقرتنا العلمية عن فوائد شرب الماء. من أهمية الماء أن الله سبحانه وتعالى تكلم عنها في سورة الأنبياء، وبين أنه جعل من الماء كل شيء حي، أكثر من 60% من جسم الإنسان، وتختلف كميات احتياج الإنسان للماء من شخص إلى آخر، يدخل في جميع وظائف الجسم الحيوية. يعتبر الماء أحد أفضل الوسائل لخفض الوزن. شلون يعني ينقص وزنك الماء؟ إنك تخلي الماء بديل عن المشروبات الغنية بالسعرات الحرارية مثل المشروبات الغازية، وبالتالي يجنب الجسم الحصول على كميات كبيرة من السعرات الحرارية. الأمر الثاني أن شربك للماء قبل الوجبة يحسسك بالشبع نوعا ما، لأن هني المعدة امتلأت عندك، فيخليك تفقد الشهية بحيث أنك تأكل كمية أقل من الوضع العادي. يمنع شعورك بالتعب والإرهاق وفقدان الطاقة بالجسم. يصير عندك في الجسم جفاف، فيؤدي إلى حدوث صداع بالرأس، فشربك للماء يقلل الصداع في الرأس. فالماء مفيد جدا لآلام الرأس. يمنع جفاف الجلد والبشرة، فجفاف الجلد والبشرة دليل على وجود نقص في الماء بالجسم. يحسن عمل الجهاز الهضمي في الجسم، يساعدك على هضم الطعام بشكل جيد، ويساهم في معالجة مشاكل الحموضة في المعدة وكذلك مشاكل الإمساك. يحافظ على صحة الكلى، فهو يعتبر وسيلة مهمة جدا لتنظيف الجسم، وخاصة إذا شربت الماء على معدة فاضية، يساعد بشكل كبير على تنظيف الجسم من السموم. يساهم بشكل كبير في معالجة آلام الظهر، لأن فقرات العمود الفقري تحتوي على نسب عالية من الماء. وفي الختام أتمنى أنكم استفدتم من الفقرة العلمية. نراكم بإذن الله في فقرات علمية أخرى. يعطيكم العافية.